صباح الخير ومرحبا بكم الناس الكل. اليوم حبيت نحكي شوية في التيم متاع الكورونا فيروس. كما تعرفوا، منذ بداية 2020 قاعدين نعيشوا في سيتياسيون جديدة ما عشناش قبل. فيو البانديمي، هذه البانديمي متاع الكورونا فيروس اللي ضربت في العالم أجمع. وتونس زادة هي بلاد اللي تضرت من الحكاية هذه، سورتو في الدوزيام فاك. كما تعرفوا عشنا اون بروميير فاك من الاول وعديناها لاباس، وتوا هنا قاعدين نعيشوا في اون دوزيام فاك، وان شاء الله ربي يخفف علينا، وان شاء الله ربي يهز البلاء هذايا في اقرب وقت ممكن باش نرجعوا لحياتنا العاديه، ونرجعوا نرجعوا نهتموا بامورنا ونشوفوا حياتنا العاديه كما كنا قبل، والا خير ان شاء الله. دونك لاحظنا اللي في البريود هذه فما نحب نحكي بلو بريسيزامون على لي جون كي سون ان تران دو ريشيرشي ان امبلوا، ولا العباد اللي مازالت كي بدات الكارير بروفيسيونيل نتاعها وجاتها البانديمي هذه. دونك حسيت اللي فما بليزيور عباد كي اون بيسي لي بغا، خاطر قاعدين يشوفوا في دي سيتوياسيون ديفيسيل، عباد قاعده تموت كل يوم، السيستيم نتاع السونتي سبيطارات ماهوش قاعد بتقدر قايمة بدوره كما يلزم، فيو النقائص الكبيرة اللي كانت موجودة واللي تثبت فيها السنوات اللي فاتت الكل. الشركات سور لو بلان ايكونوميك، الشركات اللي قاعدة تلقى في دي ديفيكولتي بور موني سي بروجي باش تخلص لي سالاري نتاعها وكل شيء. دونك فما شركات، فما عباد كانت تخدم القطر واحد سون امبلوا، فما عباد لقات روحها في بارتي دو سوسيتي اللي يلزمهم يلبس ليفيكتيف. العباد اللي قاعده تخدم اكتوالمون قاعده تخدم بروفي كبير، خايفه ما تعرفش شنو ينجم يصير غدوه، الشركه نتاعهم مسكم مش تنجم تواصل ما تنجمش تواصل. بون هذا سي ان اوتر سوجي تو نحكيو فيه مره اخرى، ناخذوه نعملوا اناليز سور لو بلان ايكونوميك. مي انا حبيت جوست نحكي لهنا على العباد كي اون ايتي ديموتيفي. البانديمي هذه نعرف اللي هي عندها ايفي كبير سور لو بلان بيرسونيل وسور لو بلان في المجتمع، في الانفيرونمون اللي داير بيه العبد وكل شيء. دونك عندها ان امباكت خايب، وكان برشا ديموتيفون لبرشا عباد. دونك حبيت نبدا حديثي باش نعمل حبيت نرجع شويه وعملت شويه ريشيرش، حبيت نشوف الهيستوريك دي بانديمي في العالم. بون ما خديتش برشا، ما رجعتش برشا، ما خديتش برشا اكزامبل، مي خديت دو تخوا اكزامبل باش نحاول نبارتاجيهم معاكم. entre 1347 et 1352 ضربت لا بيست نوار، elle a commencé في l'Asie centrale ومن بعد elle s'est propagée vers l'Afrique du Nord, la France ou l'Italie ou ainsi de suite. وelle a fait حسب التقريب ما بين 25 و 40 مليون مور يعني اون اوروب وقتها، سواء لانتيير والا لا موitié دو لا بوبولاسيون دو لوروب. ما بين 1918 و 1919 وقت اللي كانت البوبولاسيون مونديال 1.8 مليار دو بيرسون، ضربت لا غريب اسبانيول اللي حكينا عليها وبرشا عباد حكينا عليها، وديجا شفنا لي لا غريب اسبانيول براتيكمون صارت نفس الحكايه مع الكورونا، ضربت من الاول وبعد ركحت شويه وبعد رجعت في سبتمبر وكذا، ولا في بليزيور مو وكل شيء. لا غريب اسبانيول اللي هي اللي تيب دي فيروس الا اتش 1 ان 1 هي زاده دوريجين ازياتيك، وبعد مشيت للإيتازوني وعلى ترافيرسي الأطلنطيك من بعد بور اريفي اون اوروب. elle a tué ما بين 20 و 30 مليون عبد في اوروبا، وتقريبا 50 مليون على ليشيل مونديال. وفما دي استيماسيون يحكيوا اللي فما ابوبري لانتيير دو لا بوبولاسيون مونديال ا ايتي افيكتي. دونك دونك لهنا نشوفوا اللي فما زاده نجموا نشوفوا ونكومباريو لي شيفر نتاع البانديمي اكتويل ونكومباريوهم مع لي بانديمي الاخرين، ونشوفوا اللي حالنا كما نقولوا ابرك حال مازالت السيتوياسيون تنجم تتطور كيما تنجم لا سيتوياسيون انها تتحسن رابيدمون، وان شاء الله ما نوصلوش للي شيفر هذوكم النومبر هذوكم. دونك فما برشا دي جون كيما قلت لقاو دي ديفيكولتي توا في الظروف هذه، لي جون كي سون تران دو ريشيرشي ان امبلوا ولا حاجه. دونك
وقاعدين كيما نقولوا البيريود اللي احنا عشنا فيها سي اون بيريود ديفيسيل. دونك حبيت زاد نفكر سي جون هذوما ياخذوا ان اكزومبل نتاع اون بيرسون كي ايتي ني اون 1900 مثلا، نشوف شنو هما كيما نقولوا لي في هيستوريك ولا الحاجات اللي تعداو بهم. تعديت على راسه لا بروميير غير مونديال، تعديت على راسه لا غريب اسبانيول، لا دوزيام غير مونديال، لي كريز ايكونوميك اللي صاروا في لي زاني 30 وكل شيء. دونك كل ايبوك عندها دي سيتوياسيون صعاب، ويلزمنا احنا اون سادابت لكل ايبوك باش على فان دو لا بانديمي ولا من السيتوياسيون ديفيسيل نكونوا حاضرين نستغلوا الوقت هذايا. صحيح فما دي ديفيكولتي، مي احنا يلزمنا ديما نحطوا في بالنا اللي بعد البريود هذيا مش تجي بريود خير، مش توفى هالبانديمي، مش يجي نهار وتوفى هالبانديمي هذيا ومش يتحول العالم ومش ترجع الحياه العاديه. صحيح بتيتر بيان بور لي بيرسون لي بلوز انتيليجونت مش يكونوا يحاولوا انهم يغزوا القدام شويه، خاطر فما برشا حاجات باش تبدل، فما دي زابيتود مش تتنحى، فما كذا. دونك سورتو سور لو بلان بروفيسيونيل، وانا مخمم ديما نحكي في البلان بروفيسيونيل نتاع، خاطر نحكي ديدي les jeunes هذوما qui sont en train de rechercher un nouvel emploi. Sûrement كما شفنا au vu les difficultés ou les changements اللي صاروا في العالم الكل، les entreprises vont sûrement adapter leurs besoins de recrutement بالنسبه للبروفيل وكل شيء. دونك انا حبيت لهنا نعمل اون بتيت ريشيرش، وحبيت نعطيكم بتيتر لي سوفت سكيلز ولا شنو هما الحاجات qu'il faut travailler ou qu'il faut préparer باش نكونوا حاضرين au bon moment وقت اللي لي ريكروتمون ريبرين وكل شيء. دونك parmi الحاجات اللي لازمنا نخدموهم في رواحنا وكل شيء ونحسنوهم ونطوروهم هي لا فليكسيبيليتي لاجيليتي. لازمنا نكونوا فليكسيبل اي اجيل. فليكسيبيليتي كيما نشوفوا توا مثلا احنا لقينا دي ديفيكولتي في تونس بارابور ا دوتر بيي مثلا بور لو ترافاي ا ديستونس اللي هو عاون في بلدان اخرى، عاون برشا. علاش ماهيش فوت دو بيرسون سيغمون، فما عباد اللي تنجم تكون حاضره سور لو بلان بيرسونيل باش تخدم ا ديستونس وبور اسيوري سا تاش ا ديستونس. بالطبيعه ديما هنا نحكيو في الكادر نتاع الخدم اللي نجموا يخرجوا من البيرو ويمشيو يخدموا في الدار. مثلا une personne qui travaille sur via internet ولا بالordinateur elle peut se déplacer وتمشي تخدم في الدار. Donc les entreprises ont tendance suite au Covid de chercher des personnes اللي يكونوا flexibles، يعني ils s'adaptent facilement للنوفيل سيتوياسيون اللي نجموا يتوجدوا فيهم. خاطر هيك نشوفوا توا العالم قاعد يتغير فيسع فيسع وكل شيء ينجم يصير. دونك لا بيرسون دو اتر بريت، لازمها تتبع ليفوليسيون وتشوف في روحها هي شنو الحاجات اللي تنجم تبدلهم بور باش تكون ديما حاضره باش تخدم في اي ميليو وفي اي سيتوياسيون تنجم تكون. فما حاجه اخرى زاد المهمه هي لابتيتود على التكنولوجي. نشوفوا احنا توا اللي يعني les personnes qui seront le plus sélectionnées ولا choisies ولا invitées pour passer des entretiens ولا حاجه هما les personnes qui sont aptes à la technologie. خاطر التكنولوجيا توا تحب ولا تكره يعني. on va voir d'ici des années فما des métiers qui vont se disparaître carrément، فما des métiers qui vont apparaître et qui sont liés à la nouvelle technologie qui ne cesse pas d'avancer. Donc la personne doit être toujours prête au changement وتنجم ولازمها تقوي لي زابتيتود نتاعها على التكنولوجي. كما شفنا احنا توا اون بار دو لا ديجيتاليزاسيون، اون بار دو لاندستري 4.0. دونك فما برشا حاجات بدلت، كيما بدينا من الاول بالمحرك البخاري ومن بعد جات لا برودكسيون شين ومن بعد لاباريسيون دو الانترنت وكل شيء. توا نحكيو على الكلاود ونحكيو على الديجيتاليزاسيون ونحكيو على كذا لي سيت ويب وبرشا. فما زاد ان سوفت ولا ان سكيلز اللي هو تري دوموندي سي لا ميتريز دو لاناليز دي دوني. دونك لازمنا نقويو المهارات نتاعنا في الاناليز دي ميتريز، يعني في الاناليز دي دوني. كيفاش؟ خاطر توا فيو لو شونجمون كي سو في رابيدمون في برشا وضعيات في بليزيور دومين في كل شيء. دونك لازمنا نخمو بطريقه مهمه وطريقه سهله انه تخلينا نقويو لا ميتريز دو لاناليز دي دوني باش نجمو اناليز دي دوني ونبو في خدمتنا ولا في حتى في حياتنا اليوميه ميتر دي بلان داكسيون اللي نجمو نخدموهم ونواصلوا به. ان بوان تري امبورطون زاد هي لا جيستيون دو ستريس اي لاتيتود بوزيتيف. يعني نعرفوا لي
في l'environnement هذا نتاع البانديمي avec les gestes barrières qu'il faut mettre en place avec la prudence et la vigilance وكل شيء ce qui se passe الخوف من الcontamination etc. Donc il faut savoir gérer son stress يعني. Les entreprises ont tendance à chercher des personnes qui savent gérer le stress où ils peuvent, malgré toutes les difficultés qu'ils peuvent rencontrer, garder une attitude positive. Ils communiquent facilement, ils s'intègrent facilement au sein d'un groupe, ils peuvent s'adapter rapidement aux changements ou au coaching. Donc, حاجة أخرى très importante, c'est qu'il faut être créatif. Il faut avoir une pensée créative. Une pensée اللي تخليك face à un problème تنجم تلوج une autre طريقة مثلا قبل الوقت اللي كنا نورمال كنا نخدموا بطريقة معينة كي جات البانديمي تبدلت الطريقة هذيك ما عادش نجموا نخدموا بها على خاطر مش تكون قريب برشا للعباد خاطر مش تحكي برشا للعباد باش تعمل برشا دي ديبلاسمون دونك il faut être créatif il faut avoir une visibilité كبيرة تخليك تنجم تخترع تكتشف تطور تقنيات حتى في حياتك اليومية في خدمتك اللي ينجموا يخولوا لك ويعاونوك انك تقدم. وفينالمون زاد c'est un nouveau concept ولا يعني هي حاجة زاد مهمة c'est l'intelligence émotionnelle. l'intelligence émotionnelle اللي لازم نطوروها عنا باش نجموا نتفاعلوا اكثر في لي سيتوياسيون اللي نلقاو فيهم رواحنا نكومونيكيو مع لي بيرسون اون بو ديكوفرير لوتر يعني via des petits gestes des émotions qu'on peut échanger au quotidien. Donc les entreprises كما قلت عندهم des choix de sélection اللي يكونوا صحيح اللي في اي دومين معين l'entreprise مش يقول لك مثلا انا اوكي je vais choisir une personne اللي عندها des diplômes une personne qui a des expériences, عندها une expérience terrain, elle a travaillé sur plusieurs domaines, عندها un portefeuille de clients اللي نجم يكون حاضر اللي هي تنجم تطوره خدمت على برودوي معين قبل كذا. Mais à part ça وتوا تشوفوا في les prochains entretiens que vous allez ان شاء الله passer ولا وقت اللي يوفى البانديمي هي وترجع الفاغ نتاع الريكروتمون كما قبل تشوفوا que les entreprises vont vraiment s'intéresser للحكايات هذه اللي نعاود نفكر بهم la flexibilité et l'agilité, l'aptitude à la technologie, la maîtrise de l'analyse des données, la gestion du stress et l'attitude positive, la pensée créative et l'intelligence émotionnelle. Donc, ركزوا واستغلوا الوقت هذايا نتاع البانديمي الديفيكولتي هذيا باش تطوروا المهارات هذوما وحاولوا vous propager des ondes positives حتى les environnements نتاعكم. chaque personne peut-être اللي عندها un cercle d'amis ولا اللي يعيشوا les mêmes difficultés يحاولوا يبارتاجيو معاهم les idées هذوما يحاولوا يستغلوا الوقت اللي هما نتاع البانديمي الوقت الصعيب اللي قاعدين نعيشوا فيه توا باش وقت اللي توفى البانديمي ويرجع الريكروتمون وترجع الحياة العادية يلقاو رواحهم حاضرين وينجموا يتميزوا par rapport à d'autres candidats. Donc n'oubliez pas surtout les gestes barrières, le port du masque, n'oubliez pas de laver vos mains وإن شاء الله نتقابلوا في فيديو أخرى وفي ظروف أخرى خير إن شاء الله. Allez, bonne journée, merci.